السلام عليكم شخصيا، نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم ان شاء الله حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات. مستوى جزء مشترك علمي المسلك الدولي، دونك الخيار الفرنسي بطبيعة الحال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نديروا الفاكتوريزاسيون ديال هاد ليكسبرسيون ax au carré plus bx plus c avec a et b c ce sont des nombres réels différents de zéro. وهاد لو اكس اللي كاين هنا سي ان فاريابل، داكوغ. دونك هنا الله يرضي عليكم الا تعطانا واحد التعبير بحال هكا وقال لي دير لي الفاكتوريزاسيون. كاين عندنا بزاف طرق، من بين هاد الطرق هو نستعملو واحد لا تكنيك اللي شفناها هاد السنه هادي، و هذيك القضيه ديال دلتا لو ديسكريمينون ديال واحد ليكواسيون دو دوزيام دوغري. دونك كنمشي هاد التعبير هذا كنحولو معادله، يعني كنمشي نرد هادشي كنديرو تيساوي صفر ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي ايكال زيرو. هادي ولا تذكرني دابا ملي رديت التعبير داتو كيساوي صفر، هادي معادله من الدرجه الثانيه ايكواسيون دو دوزيام دوغري. تنعرفو نخرجو هاد المعادله لي سوليسيون ديالها تنستعملو في سولمون لو ديسكريمينون اللي هو دلتا. دونك شنو تندير هنايا؟ القاعده غادي نعطيها لكم الله يرضي عليكم. هنا هاد المعادله الا لقيت عندها حل او لا حلين يمكن ليا التعبير نعملو. اما الا لقيت هاد المعادله ما عندهاش حل، بمعنى لقيت دلتا صغر زيرو، هاد التعبير هذا ما يمكنش نديرو ليه الفاكتوريزاسيون، داكوغ. دونك نتوما ملي يقولك في الكيسيون فاكتوريزيو يعطوك التعبير بحال هذا، راهي الا استعملتو هاد لا تكنيك درتو هاد رجعتو هادي معادله وبغيت تحسبو دلتا، راه اما تلقاو كيس دلتا كيساوي زيرو ولا دلتا كبر من زيرو. الا كان دلتا كبر من زيرو حسبنا لقينا دلتا كبر من زيرو، دلتا راه هو بي او سي 2 بي ا لا بويسونس 2 موان 4 اس. دلتا تيكون هاك كنحسبو بها طارق بي ا لا بويسونس 2 موان 4 اس. الا لقينا دلتا كبر من زيرو غيكون عندنا دو سوليسيون اكس 1 و اكس 2. هادشي راه شفناه في الفيديو السابق، يمكن لكم ترجعوا لاشين وتفرجوا فيه. اكس 1 و اكس 2، داكوغ. ولا كان عندنا دونك ملي تكون دلتا كبر من زيرو ليكواسيون عندها دو سوليسيون، في هاد الحاله كيفاش غادي يكون الفاكتوريزاسيون؟ غير فوا تلقى لي سوليسيون يمكن لك تستنتج الفاكتوريزاسيون. شنو ندير؟ ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي شنو تتساوي؟ كنشد هاد لو كوفيسيون ا اللي مضروب في اكس و سي 2 تنكتبو هو الاول نفتح قوس اكس موان بروميير سوليسيون فاكتور اكس موان دوزيام سوليسيون، وحنا سالينا فاكتوريزاسيون تري تري سامبل. حفاظه صافي تتحط هداك الشيء سور بلاص. هذا الا كان دلتا كبر من زيرو. الا كان دلتا كيساوي زيرو، في هاد الحالة تكون عندنا سوليسيون وحده اكس زيرو. عارفين كيفاش تلقاو هاد السوليسيون؟ موان بي سور دو زا تنحسبوها حنا لقيناها، داكوغ. افترضوا حنا لقينا هاد السوليسيون، في هاد الحالة شنو غادي يكون الفاكتوريزاسيون ديال هاد ليكسبرسيون؟ غتكون هاك ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي شنو غتساوي؟ كنجي نكتب هاد ا فتح قوس وكندير اكس موان هاد لا سوليسيون اي لو تو ا لا بويسونس 2، وتنكون دات الفاكتوريزاسيون ديالها. باش نفهم هادشي مزيان خصنا دي زيكزامبل. انا نعطيكم دي زيكزامبل. افترضوا مثلا اعطوني فاكتوريزي فوالا شنديرو اكس او كاري موان 6 اكس بلس 5. فوالا هاد ليكسبرسيون هادي تتشبه لهادي. ا هنا راه هو واحد، و بي هنا هو موان سي موان 6، و سي هي 5 نديرها 5 داكوغ. دونك هادي باغي ندير لها الفاكتوريزاسيون. الا بغيت ندير هاد لا تكنيك راه كاين عندنا دوطخ ميثود بزاف. الا بغينا نديرو هاد الميثود شنو تندير؟ كنرجع هادي معادله كنمشي نديرها كتانولا ايكال زيرو، داكوغ. نمشي ندير لها دلتا، كنجي نكتب اون ريزو، فوالا اون ريزو. ليكواسيون هي فين هي؟ كندير دلتا بي او كاري موان 4 ا سي. بي راه هي هنايا موان 6، دونك غندير موان 6 لو تو او كاري موان 4 فوا ا اللي هي هنايا واحد، و سي راه هي 5. شنو غادي يساوي لي هادشي هنايا؟ 36 موان 20 دونك سي 16. دونك دلتا كتساوي 16 كبر من زيرو. دونك في هاد الحالة ليكواسيون ادمي دو سوليسيون. الوغ شنو غنقول؟ نكتب واحد لا فراز هنايا ليكواسيون ادمي دو سوليسيون. الوغ اكس 1 شنو غتساوي؟ موان بي بلس راسين دلتا سور 2 ا. تنعوض هنايا بي قلنا ديجا هي موان 6، مع هاد الموان تولي موان 6 هي 6 بلس راسين ديال 16
نكتبو ديريكتومون الريزولتا. الغاسين ديال 16 راه هو 4 sur 2 fois A. 2 fois A. هنايا راه هي 1 هي 2 fois 1 دونك غتولي 10 sur 2 هي 5. السوليسيون الثانية دو ميم فاسون، يعني هادو رقمات خصهم يتحفظوا موان بي، غير هنا في هاد بلوس ندير واحد موان هنا، دونك موان غاسين دلتا سور دوزا غتولي موان 6 هي 6 بلو باردون موان الغاسين ديال دلتا هي 16 غاسين 16 راه هي 4 سور 2 فوا ا لي هي 1 تولي هنا 2 6 موان 4 سي 2 تولي 1. دونك لقينا لي سوليسيون غنطبقوا القاعده، هي باقا قدامنا القاعده. ملي تيكون عندنا دلتا اكبر من زيرو عندي دو سوليسيون. ها كيفاش نديرو الفاكتوريزاسيون، نجي نطبق هذاك الشيء اللي كاين تمايا. دونك نجي نكتب هاد اكس او كاري موان 6 اكس بلس 5 ايكال. هنا شنو تنمشي ندير؟ كنمشي ندير ا هو داك الكويفيسيون اللي مضروب فيه سوسيتنا. هنا ا شحال تساوي هنا؟ واحد. ملي تيكون ا كيساوي واحد بلا ما تكتبها، واحد فاكتور شي حاجه، داك واحد بلا ما تكتبو غنفتح قوس لانه هنا راه بحال كاين واحد بلا ما نكتبو. كندير اكس موان سوليسيون الاولى فاكتور اكس موان سوليسيون الثانيه. نو اكس موان هاد لا سوليسيون اللي هي 5 راه 5 x moins 5 فاكتور x moins السوليسيون الثانيه اللي هي صافي ساليين. راه الا مشينا نشرنا هادشي ودرنا ليه لا سامبليفيكاسيون نلقاو تيساوي. داكوغ. نمشي ملي تتكون دلتا كتساوي زيرو. نفترض مثلا عندي فوالا 9 اكس او كاري بلس 6 اكس بلس 1. بغيت ندير الفاكتوريزاسيون ديال هادي. داكوغ. طلبوا مني ندير الفاكتوريزاسيون ديالي. شنو غنجي ندير هنايا؟ en réseau quoi 9x au carré plus 6x plus 1 كندير إيكال زيرو. كنرجع معادلة هاد ليكسبريسيون. كندير دلتا شنو يساوي؟ بي او كاري موان 4 اس بي شحال هي 6 او كاري موان 4 فوا ا لي هي 9 وهاد لو 1 غتولي هنا 36. هادي اللي حسبناها حتى هي 36. دونك شحال؟ دلتا لقينا كتساوي زيرو. دونك ليكواسيون ادمي اون سول سوليسيون. كنكتب واحد لا فراز هنا. الوغ هاد السوليسيون كيفاش تلقاوها؟ ها القاعده ديالها موان بي سور دوزا. هادي راه موان بي موان غادي نكتبها و بي شنو هي 6. دونك موان 6 سور 2 فوا ا شنو هي هنا؟ راه هي 9. داكوغ. شتولي عندي موان 6 sur 18. وهنا لا اختزلناه 18 راه هي 6 فوا 3. واحد 6 تمشي مع 6 تبقى ليا سومون موان 1 sur 3. داكوغ. دونك شنو هي دابا السوليسيون ديال هاد ليكواسيون؟ شوف شنو تندير. دونك 9 x au carré plus 6x plus 1 égale quoi؟ موان كنجي نكتب بعدا هاد ا اللي هي 9. داكوغ. كنفتح قوس. شنو غندير هنا لداخل؟ كندير اكس موان اكس موان يعني شنو تندير؟ راه تنطبق غير هاد القاعده هادي. كندير ا فاكتور اكس موان هاديك السوليسيون لو تو كاري. انا شنو هي؟ راه هي 9. ندير 9 فاكتور اكس موان 1 sur 3. دونك ناقص واحد على 3 راه هي زائد 3 لو تو كاري. صافي سليم. أنا درت الفاكتوريزاسيون ديال هادي هي هادي. داكوغ. كاين اللي ما غاديش يدير هاد الطريقة. شنو غادي يدير؟ 9 اكس او كاري بلس 6 اكس بلس 1 ايكال كل واحد والطريقة ديالو. هادي يقدر هنا تبان ليه هو 9 اكس او كاري تبان ليه هي 3 اكس لو تو او كاري. وهاد 6 اكس راه بحال عندنا 2 فوا 3 اكس فوا 1. وهاد لو 1 سي 1 او كاري. وهادي راه بخومييغ ايدونتيتي متطابقة الهامة الأولى a au carré plus 2 fois a fois b plus b au carré. نقدر نكتبها هيك 3x plus 1 le tout au carré. شوف هاد الطريقة عطاتنا هاد الفاكتوريزاسيون وهادي عطاتنا هادي. كاين اللي غادي يقول لي هادي ماشي هي هادي. تيبانو هاد الجوج تيبانو ماشي بحال مي راه بحال. تخيل هاد 9 إلا بغينا ندخلوها هنا شتولي؟ هاد 9 راه هي 3 على بويسونس 2.
دونك غتولي عندي هنا 2 وهنا 2، غنحطها في بالك 2 وهذيك 3 عندي الحق نضربها في هادشي اللي كاين داخل. 3 الا ضربنا في هادشي اللي كاين داخل شتولي 3 في اكس هي 3 اكس، و 3 في 1 سور 3 واحد 3 تمشي مع 3 تولي 1. دونك راه اللي جاوب بهذا الشكل هذا راه جواب صحيح، وهذا ايضا جواب صحيح. هنا استغلينا هاد الطريقه ديال دلتا و اكسيتيرا ولقينا الحل. واللي ضابط شغلو مزيان تيعرف لي زيدونتيتي روماركابل تيخدمو مزيان راه يمكن ليه فاكتوريزي بهذا الشكل هذا في هاد لوكا. سورتو ملي تكون دلتا كتساوي زيرو ديما تعطينا واحد ليدونتيتي روماركابل اما الاولى ولا الثانيه. هادي في لوكا ملي تكون دلتا كتساوي زيرو ديما تنحصلو على واحد ليدونتيتي روماركابل اما الاولى ولا الثانيه، اللي شفتو بطبيعه الحال في الكاتريام، لانه في سانكام راه شفتو دوطخ عاوتاني دوطخ ايدونتيتي روماركابل. فوالا دونك تيبان لي فوالا هادشي اللي كاين بور سيت سيونس بور لا فاكتوريزاسيون. على اساس ان شاء الله لا سيونس بروشان غادي نشوفو ان شاء الله او بيان لا فيديو بروشان غادي نشوفو ان شاء الله لو سين ديال ا اكس بلس بي و لو سين ايضا ديال ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، ونشوفو لي زابليكاسيون ديالهم في لي زينيكواسيون اي لي زيكواسيون. داكوغ فوالا سي تيرميني بور aujourd'hui. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.